الجنون. هذوك المغاربة استعملوا السحر والجنون، الجنون والجين، كيقولوا الجين، باش طلعوا هذا الملعب. هذا الملعب بحال هذا اللي دار ديال مولاي عبد الله، داروا فيه في المانيا 4 سنين، وداروا فيه في قطر 4 سنين، وفي الجزائر 16 عام، وماشي بحاله. الجزائر ولا كيقول لك المغاربة راه ماشي يد مغربية. قال لك الجنون، هذوك المغاربة استعملوا السحر والجنون، الجنون والجين، كيقولوا الجين، باش طلعوا هذا الملعب يا عمارك في 14 شهر. ما مسروطاش ليهم هذا الملعب هذا، لان في الاول لا راه غير الذكاء الاصطناعي. لا، كانوا يقولوا فوتوشوب، وكانوا يقولوا الذكاء الاصطناعي مستعدين والكولاسه ديال القطاع. اما دابا تحطينا امام الواقع. هي هو الملاحظة السي حسن، هي الصراحة الاستثمار في الحجر في المغرب مزيان، البنية التحتية الرياضية ما شاء الله، خصنا نستثمروا في البشر، خصنا ندوزو ندوزو للبشر.